بطمة وابتسام بطمة وعائشة عياش، واحد أشخاص هما موضوع اعتراف من طرف المسمى غلامور. أي غلامور اعترفت من تلقاء نفسها في محاضر الضابطة القضائية بالفقه الوطنية أن دنيا بطمة وابتسام بطمة وعائشة عياش واحد أشخاص هم اللي يسيرون هذا الحساب. الناس اللي وقع لهم شنعان أو نزاع مع دنيا بطمة وهما اللي كانوا موضوع السب والقذف لمدة طويلة في هذا الحساب الوهمي. كاين الفنانة المغنية سعيدة شرف وقع لها شنعان مع هذه المغنية، تسبات في هذه الحمزة تعرضت في الوطنية ديالها والكرم ديالها والشرف ديالها إلى غير ذلك. كاين ديك سميرة سعيد الصحفية طبعا بقاو عليها تيشوفوا الصور ديالها وطعنوا في الكرامة ديالها والشرف ديالها والعرض ديالها، وقفوها في ديك القناة ديال ام بي سي. من بعدها اوتوماتيكمون خدمات عيشة عياش في ام بي سي، بمعنى الناس تنظيم قوي عندهم الناس ديال الملاهينية والناس مقابل الفنانة. حتى التصريحات ديال السي مباشر نفس الالفاظ والاقوال اللي كانت تكتبها حمزة مومن. اذا يمكن ترجعوا للفيديوهات حاليا الاخوان اللي كاينين في اليوتيوب وشوفوا واش يقول على مريم السعيد، نفس الكلام اللي تيتقال في موقع حمزة مومن. يجب التحقيق مع هذه المغنية واختها ومع كذلك استقدام مسمات عائشة عياش من الامارات طبعا لرد الاعتبار لهذ الضحايا. من بعد الفقه الوطنية طبعا انتقلت لمراكش وبداو الاعتقالات. اول معتقل اللي اعتقلوه حاليا هو على ذمه التحقيق عند قاضي التحقيق اللي هو واحد الهاكر معروف تيقرص الحسابات على الهواتف، وهذا يقدر تيقرص الحسابات في فيسبوك او انستغرام او سناب شات. وهذا هذا الهاكر او هذا القرصان الالكتروني سميتو حمزه، سميتو اسامه عجمي، هو من مواليد مدينه اكادير. طبعا هو مقابل مجموعه الحسابات ديالو في محاضر الضابطه القضائيه لمجموعه الفنانات. اللي يمكن نشير لكم الاخوان هو ان هذا اسامه عجمي توصل ب 48 حواله ماليه. حواله ماليه هي فيرمو 48 فيرمو، القيمه ديالها 23 مليون ونص. هادو الحالي بناء على الانابات القضائيه اللي دارت الفقه الوطنيه طبعا الوكاله الوطنيه للابلاغ، وجابوا لي الحسابات ديالو توصل بها. من بعد تيسمعوا مجموعه ديال الضحايا تيلقاو انه مارس عليه بالابتزاز، تينشر مجموعه ديال الصور تيقرص الحسابات الخاصه. هذا معتقل اسامه عجمي تم وضعه تحت تدابير الحراسه النظريه مع دور التمديد ديال الحراسه النظريه. كذلك من بعد حالوا على السيد وكيل الملك الذي احاله بدوره على السيد قاضي التحقيق، وباقي حاليا الموضوع الاعتقال في اطار تحقيق السيد قاضي التحقيق. الملف ديالو مشمول بسيره البحث، باقي السيد قاضي التحقيق حاليا ما انتهاش البحث معاه. كان معتقل ثاني المسمى اسامه عجمي. هذا حاليا اسامه عجمي وحيل السيد وكيل الملك حالوا حتى هو الجلسه، وحاليا متابعه في هذا الاعتقال. اللي يمكن نشير لكم الاخوان المحاضر طبعا يمكن نناقشوها لان مرفوعه عليه السريه. المحاضر ديال علاء الدين نزرهون كان يمارس الاتجار بالبشر والسب والقذف والتشهير والابتزاز والمس بالحياه الخاصه للاشخاص عبر مواقع التواصل الاجتماعي والنصب والتهديد والابتزاز الجنسي عبر شبكه الانترنت. السيد وكيل الملك طبعا تابعوا 12 متابعه 12 فصل باش تابعوه. طبعا حنا الناس نسبنا مطالبين نفسنا بسميه المركز الوطني لحقوق الانسان، نسبنا نفسنا مطالبين بالحق المدني. كذلك الضابطه القضائيه الموكوله للبحث بخمس تمر طبعا البحث، وتم اعتقال المسمى محمد ظاهر اللي هو طبعا عنده سوابق عدليه. كذلك هذيك المسمات او ملقبه بغلامور كذلك اخر تيقول هو انه الفراري معروف وعنده فيديوهات سميتو عدنان الساكن. واخي ما كاين الاخوان تم تم هاد الناس الحاله ديالهم على السيد وكيل الملك الذي احالهم على قاضي التحقيق، وقاضي التحقيق كذلك خلى السبيل ديالهم مقابل بكفاله. طبعا كنا صدرنا واحد البيان
واحد البيان الاخوان في مركز الوطني لحقوق الانسان ما دخلناش في القضاء، ولكن في حقنا نستغربوا حنا كاطار حقوقي نقولوا هاد الناس راه ما عندهمش ضباط الحضور. هاد نجمة تيفي قريبة منكم، مضوية في عيونكم.